السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي جبناكم السيارات اللي وضعتوها في التعليق. خاوتي اللي خصاتو أي سيارة يكتب لنا في التعليق نجيبوها له بحول الله. خاوتي لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل شيء جديد بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله. Golf série 7 2017، طاقة مازوت، المحرك 2.0، 110 chevaux، ماشية 68 ألف، carte grise صافية، سعر مولاها راه يقول 400 مليون، prix fixe. خاوتي السيارة موجودة في البويرة. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. ليو 2012، الطاقة مازوت، المحرك 2.0، 140 chevaux، ماشية 290 ألف، carte grise صافية. خاوتي هاد السيارة عطاولو 165 مليون، موجودة في الجزائر كاليتوس. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Partner Revitr 2022، الطاقة مازوت، المحرك 1.6، 112 chevaux، carte grise صافية، سعر مولاها راه يقول 650 مليون، قابل للتفاوض. خاوتي السيارة موجودة في بومرداس. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Caddy 2012، طاقة مازوت، المحرك 1.6، carte grise صافية، سعر مولاها راه يقول 269 مليون، prix fixe. خاوتي السيارة موجودة في الجزائر براقي. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Citroën C5، طاقة مازوت، المحرك 138 chevaux، ماشية 326 ألف، carte grise صافية. خاوتي هاد السيارة عطاولو 136 مليون، موجودة في المسيلة. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. بولو سيدان 2015، الطاقة بنزين، محرك 1.4، 85 chevaux، ماشية 273 ألف، carte grise صافية، سعر مولاها راه يقول 235 مليون، prix fixe. خاوتي هاد السيارة موجودة في الجزائر باب زوار. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. إيبيزا 2014، طاقة بنزين، محرك 1.4، 85 chevaux، ماشية 162 ألف، carte grise صافية. خوتي هذه السيارة عطاولو 220 مليون، موجودة في المدية. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. 207 2012، طاقة بنزين، محرك 1.4، 95 chevaux، ماشية 300 ألف، carte grise صافية. خوتي هذه السيارة عطاولو 122 مليون، موجودة في سطيف العلمة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. 208 Allure 2014، طاقة مازوت، المحرك 1.6، 115 chevaux، ماشية 165 ألف، carte grise صافية. خوتي السيارة عطاولو 200 مليون، موجودة في قسنطينة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها.